بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنتعلم ازاي نغير الدواسه العاديه بدواسه كشكشه. دواسه الكشكشه دي هنعمل ايه؟ اول حاجه نفك هنا كده، نجيب المفك ونروح نفك المسمار اللي هنا ده. طبعا مش لازم تفك المسمار كله علشان ما يضيعش منك، يعني مجرد بس ان لقيت الدواسه بتبتدي تخلع خلاص احنا كده فكينا. نجيب الدواسه التانية بتاعه الكشكشه نروح حاطينها كده ونبتدي نربط المسمار الاسود ده، نربطه كويس عشان الدواسه ما تفكش معايا وانا شغاله. اتاكد ان انا رابطه كويس. المهم يا جماعه اربط كويس قوي عشان ما تفكش وانا شغاله. كده احركها يمين وشمال، لقيتها اتربطت كويس معايا. خلاص ابتدي ان انا اجرب على عينه، اي عينه قماش عندي هنا مثلا، نجرب كده. مهم خالص برضو اوسع من هنا، نوسع الغرزه. يعني انا الغرزه بتاعتي كانت على 3، لازم ان انا اوسعها اخليها على 5 اوسع حاجه. وبعدين هرسم خط، او ان انا خلاص ايدي مظبوطه هقدر من غير ان انا ارسم خط اشتغل كشكشه كده. اهو خلصنا. ممكن اعمل ايه فرماتوره كده اهو. خلصنا. هعمل الكشكشه بشكل لطيف جدا. غيرنا من دواسه الخياطه العاديه لدواسه الكشكشه. قلنا اهم حاجه موسع الغرزه، وبوسع هنا شداد الخيط توسيعه بسيطه برضو مش كتير، توسيعه بسيطه. الكشكشه ليها استخدامات كتير، يعني انا ممكن هنا استخدم دي ان انا اعمل كم بكشكشه. بصوا هيبقى شكله لطيف خالص. اعمل جيبه اطفال بكشكشه، يعني لو انا هستخدم كده والجزء ده يبقى جيبه اطفال بكشكشه، او ان انا هعمل كورنيش في جزء من تصميم دريس. زي ما احنا عارفين الكشكشه ليها استخدامات كتيره خالص.